صباح الخير عليكم البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح، وهاد لا فيديو تلقاكم بخير وعلى خير. عاودنا تلاقينا فيديو جديده. كيما راكم تشوفوا درت ان كيك، الله يبارك جا شباب كيما تاع برا. بيان سور العين تاكل قبل الفم. حبيت نشارك معكم الوصفه تاعي، ما نطولش عليكم، نجوزو ديريكتومون لا ريسيت. في الوصفه تاعنا تاع نهار اليوم نسحقوا 4 حبات تاع البيض. اذا البيض تاعك كبير ديري 3، اذا كيما ديالي ديري 4. فوالا نسحقوا 3 ساشي تاع لا ليفور شيميك، خميره تاع الحلويات، كاس تاع 240 مليلتر تاع الزيت، كاس تاع السكر، وكاس تاع الحليب. لازم يكونوا كامل كيف. نبداو بسم الله. هنا كيما راكم تشوفوا بديت بالبيض، نكسر البيض نخلطوه مع السكر. بيان سور هنايا البيض راني غسلته مليح قبل ما نبدا ندير به. هاد لا ريسيت ساهله، ديروها تم وترميوها في الفور، غير طيب تجبديها ديري لها المعجون وبصحتك. فوالا كيما قلت لكم بديت بالبيض، راح نزيد عليه الكاس تاع 240 مليلتر تاع السكر. هاولي كيبان لكم صغير بصح هما يرفدوا 240 مليلتر. اللي ما حبتش تكيل بالكاس كيل بهذاك الطاس اللي نقيسوه به. فوالا راح نبدا ندير بالباتور. اللي ما عندهاش الباتور تقدر دير بلو فوي. وشنو تخبط البيض بيان حتى قريب لا كولور تاعو تبدل، تروح شويه لو بلون. فوالا هنايا راني نخلط كيما راكم تشوفوا، ماشي تخلطي مليح حاجه اذا زادت على حدها انقلبت الى ضدها. فوالا نخلطو قيس ما السكر تاعنا يذوب. فوالا كيما راكم تشوفوا هاوليك لو ميلونج تاعنا راح شويه لو بلون. فوالا ودوكا راح نزيد عليه الكاس تاع الزيت، بصح الزيت نزيد غير بالعقل، ما نرميهش كامل لا كونتيتي تاع الزيت. فوالا قسموه على 3 على 4، زيدوا غير بالعقل. فوالا نزيد غير بشويه ونحرك، نزيد بشويه ونحرك حتى نكمل كامل لا كونتيتي تاع الزيت اللي عندي. فوالا هنايا كانت هذه هي الكميه الاخرى راني زدتها ونخلط كيما راكم تشوفوا. سهله ولا غير سهله، جربوها ان شاء الله تعجبكم. فوالا مور ما كملت زدت الزيت ديالي راح ندوز دوكا الحليب زيدوه على ضربه، خطره واحده كيف مام الحليب 240 مليلتر. فوالا هاي ليك راح نزيد الحليب نخلطو شويه. اون فوا نشوف باللي الميلونج تاعي جانس كامل، نروح نبدا نزيد لا فارين. الفارينه ديروا 3 كيسان فارينه، 3 كيسان سوا يجيكم ان كيك هايل. بصح اذا الفارينه تاعكم ماشي مليحه وشتو باللي الميلونج تاعكم مازال شويه خفيف، الكاس الرابع زيدوه غير بالعقل. انا هنايا راني درت 2 كيسان باش نزيد عليهم لو باكي الاول تاع لا ليفور شيميك. فوالا هذا هو الباكي الاول تاع لا ليفور شيميك، باسكو لازم تزيدوا الخميره تاع الحلوه فوق الفارينه. هنايا قبل ما نشعل الباتور راني نخلط باش هذيك الفارينه ما تطيرليش كامل. فوالا ونبداو نخلطو، لازم ما يقعد لناش كامل هذوك لي غرومو تاع الفارينه. فوالا دوكا نروح نزيد الكميه الثانيه تاع لا فارين. هنايا انا زدت 2 كيسان واحد اخرين، نتوما قلت لكم ديروا 3، والكاس الرابع زيدوه بشويه. فوالا راح نكمل نخلط وزدت عليه، ودوكا راح نزيد لا ليفور شيميك لي 2 باكي اللي قعدولي، باسكو تسحق 3 باكيات تاع الخميره. فوالا هامليك كيما راكم تشوفوا، ويطلع ما شاء الله يجي هايل وخفيف. فوالا وقلت لكم على الفارينه باسكو الكيك يجيبني كي يكون مدكس كيما نقولوا. ابيها قلت لكم ديروا 3. ودوكا نمد لكم استوس باش يطلع بزاف الكيك تاعكم. هاوليك المول ديالي السمك ديالو راح درت له البابي كويسون، واش البابي كويسون خليته خارج على المول باش هذاك الكيك يصيب وين يطلع، وباش يطلع اطوه في لي كوتي باش هكذا يشد روحو هذاك البابي. وفي لي كوتي راني دايره الفارينه دهنتو بالزيت ومن بعد درت له الفارينه. ودوكا كي نفرغوا الميلونج تاعنا نفرغوه غير في الوسط باش تجينا هذيك في الوسط يجينا بومبي.
فوالا ها شوفوا راني غير في الوسط وهو راه يمشي وحده لي كوتي. فوالا بعد ما درتو خبطتو خبطه زوج ونروح نديرو في لو فور. يقعد 50 مينوت حتى 55 مينوت على درجة 180 درجة من التحت، ومن بعد من الفوق يا ربي 1 مينوت، صا ديبون على حسب الفوق ديالك. هاوليك مور ما خرجتو من الفوق هنا مازال ما درتلو والو. اللي حبت ديرلو ديرلو، اللي حبت تخليها هكداك تخليه، ما دون تو لي كا بنين. انا هنايا ما راهو سخون، غير كان سخون ديموليتو نحيتو من المول حطيته في الطبسي، راني نديرلو في المعجون هكذا باش يشرب الكيك ديالي هذاك المعجون. وزدتلو لي زامون ديفيلي، اللي حبت ديرلو غير سكر غلاس. اي فوالا هذه هي لا غوسيت تاعنا تاع نهار اليوم. ان شاء الله تكون نالت الاعجاب ديالكم. تلاقى فيديو واحد اخر ان شاء الله. بقى غير نقول لكم تهلاو في روحكم وبزاف صحتكم. سلام.